السلام عليكم. نحب نقول لكم ميرسي على الليفي اللي عملتوهم في الفيديو اللي فات، واللي ما جاي يتفرج جديد يعمل ابوني، واللي ما عملش ابوني معناتها كيف كيف اعمل، وان شاء الله معناتها نفرحوكم. وانتم معناتها لي فان متاعنا. وان شاء الله في الصيف معناتها نحسنوا من كاليتي دو فيديو، معناتها باش نعملوا مونتاج باهي. آه اليوم باش نعمل فيديو على سكودا اوكتافيا. جيت في اون تونيزي معناتها اون دو فيرسيون. الفيرسيون الاولى هي امبيسيون دي اس جي، وهي تجي 1.4 لتر تي اس اي، والفيرسيون الثانية ستايل دي اس جي. باهي. الفيرسيون الأولى جات ب85 مليون و980، والفيرسيون الثانية جات ب97 مليون و480، واللي تنافسها هي الفولكسفاجن باسات بالطبيعة. باهي. السكودا الأوكتافيا معناتها اون جينيرال تجي معناتها نومبر دو سيلندر 4، و بويسونس فيسكال 8 شوفو، والبويسونس اون شوفو دين 150 شوفو، والكوبل 250 نيوتن متر. باهي. البوات اوتوماتيك، بوات اوتوماتيكية. نومبر دو رابور 7 رابور، ومعناتها خاطر بالبوات فيتيس دوبل امبرياج دي اس جي، معناتها الرابور بيتعديو في ساعة. باهي. وترانسميسيون تراكسيون، والتون تعديو الديمونسيون. ديمونسيون لونغور 4660 سنتيمتر. باهي. واللارجور 1810، معناتها العرض. باهي. اللوتور 1460 فوليم دو كوفر 590 لتر، كبير معناتها على الاخر. ايوا. والاوكتافيا تغلب الباسات في البيرفورمانس من 0 ل 100 كيلومتر. باهي. الاوكتافيا 8.2 سكوند، اما الباسات 9.7 سكوند. وسادة كيف كيف الاوكتافيا تغلب في الفيتيس ماكسي معناتها 219 كيلومتر، والباسات 208 كيلومتر. باهي. الكونسوماسيون اوربان 6 لتر، والكونسوماسيون اكسترا اوربان 4.2 لتر، والكونسوماسيون ميكست 4.8. باهي. نتعداو توا ليكيبمون دو سيكوريتي. هي معناتها كيما الفيرسيون الاولى ما فيهاش معناتها ديزيكيبمون كيما الفيرسيون الثانية. باهي. الابيس بالطبيعة موجودين اون دو فيرسيون. الفيرسيون الاولى مختلفة انه ما فيهاش ايرباج ريدو، والفيرسيون الثانية فيها معناتها تروا معناتها تيب دور ايرباج فرونتو لاتيرو اي ريدو، والانتي باتيناج فما سي. باهي. في الفيرسيون الثانية اسيستون دو فو دو روت معناتها ثم انتي ديماراج الكترونيك، والكونترول دي بريسيون دي بنو كان في الفيرسيون الثانية. ثم ايوا حاجة ما عجبتنيش. تو معناتها اكو دوار اريال شنو باش يخسروا معناتها فلوس، خاطر فما كان في معناتها الفيرسيون الثانية افون يا ريال، والفيرسيون الاولى افون كاو. لوتو راديو معناتها 4 هوت بارلور. تو معناتها الواحد يدفع معناتها 85 مليون و980 على كهرباء فيها 4 هوت بارلور. انا ما تعجبنيش. اما في الفيرسيون الثانية فما 8 هوت بارلور، وكوماندو فولون. باهي. بوات غون ريفريجيري، والكونيكتيفيتي في الفيرسيون الثانية بلوتوث يو اس بي، وكوماند فوكال. باهي. الاكران معرفش فما تكتيل ولا ما فماش. باهي. الكيت رونجمون كان في الفيرسيون الثانية. هذا شنو نقصد مع كهرباء 85 مليون واش ما فيهاش كيت دو
رانجمون وحتى سيكوريتي ما فماش. ليمير دامبيونس في الفيرسيون الثانية، اما معناتها ما تتوقعش انه معناتها سمح برشا كيما في المرسيدس اس كلاس ولا في الرينو معناتها ميغان. في بالي هكا انا معناتها ما شفتهاش، اما ما نتخيلش كان معناتها حاجه سمحه. ب ستور بار سولي بور لينيت اريير و تابي دو سول في اون دو فيرسيون. ب الفولون في الفيرسيون الثانية 3 برونش كوير اي ملتي فونكسيون. l'équipement extérieur تو انتي بريار معناتها في الفيرسيون الاولى فما، اما معناتها ما هوش هيك ثم خط هكايا بحذا اللونتي بريار ما هوش كرومي، اما في الفيرسيون الثانية معناتها كرومي. ب ثم هيك بوزيسيون اليد معناتها الفيرسيون الثانية ما فماش معناتها في معناتها في الفيرسيون الاولى. انا في بالي في الفيرسيون الاولى فما اون اريير و جونت اون الومنيوم 17 بوس، وان برانسيب معناتها حتى الفيرسيون الاولى كيف 17 بوس. ب لاف فار اون فيرسيون الثانية معناتها الفار فول ليد و ديريكسيونيل. ب رادار دو ستاسيونمون افون اي اريير، وهذا معناتها اون برانسيب معناتها هي الفولكسواغن جيتا في بالي فيها رادار دو ستاسيونمون افون اي اريير. ب aide au démarrage en côte موجود، و allumage automatique des feux en version الثانية، بوتون ستار ستوب في الفيرسيون الثانية كاو، والكلي انتليجنت كيف كان في الفيرسيون الثانية. الكليماتيزاسيون كليماترونيك اي بيزون في الفيرسيون الاولى، وظهر لي معناتها في الفيرسيون الاولى عادي ماهوش كليماترونيك. ب في الفيرسيون الاولى ديتكتور دو بلوي و ريغولاتور دو فيتيس كان في الفيرسيون الثانية، و ريتروفيزور اكستيريور الكتريك ديجيفرون في الفيرسيون الاولى، و في الفيرسيون الثانية تتزيد راباتابل. ب ثم حاجة سادة ما عجبتنيش بري هيك البريباراسيون معناتها بور تليفون، هي فيها في بالي معناتها كونيكتيفيتي بلوتوث اون برانسيب معناتها يعملوا هيك البريباراسيون بور تليفون. ب فيرسيون بي شود هذه معناتها موجودة كيف عند فولكسواغن، والفيتر الكتريك افون اي اريير، والفولون معناتها ريغلابل ما فماش لا اوتور ولا بروفوندور. هذا هو كان اليوم الفيديو متاعنا، ومعناتها كان ثم غلط معناتها في المعلومات صلحولنا، وكان كما شفتوا معناتها كرهب هكا معناتها معرفتوهاش حطونا في الكومنتير توا معناتها نحكي لكم عليها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو متاعنا. سلامة.